السلام عليكم. في عالم كرة القدم الموهبة وحدها لا تكفي. هناك لاعبين كانوا قادرين على أن يكتبوا التاريخ، ولكن الإصابة كتبت نهايتهم. وفي المركز الأول معنا الموهبة إيدين هارديز، موهبة استثنائية انتقلت إلى ريال مدريد بصفقة كبيرة، ولكن الإصابات المتكررة حرمته من التقدم في مستواه الحقيقي وفقدته بريقه السريع. في المركز الثاني يأتي معنا مايكل أيون، بدأ مسيرته بتألق كبير، توج بالكرة الذهبية، ولكن الإصابة المبكرة في وتر الركبة بعمر 19 عاما كانت الشرارة التي بدأت بتدمير مسيرته تدريجيا. في المركز الثالث إغنيستيو كاماتشو، لاعب مميز اضطر لإنهاء مسيرته وهو في سن 30 فقط بسبب إصابة مزمنة في الكاحل، ولم تسمح له بالاسم. في نهاية الفيديو لايك ومتابعة، راكم تهمنا بالتعليقات. السلام عليكم.